قصيدة بعنوان صوت صفير البلبل. الشاعر كبير الأصمعي. صوت صفير البلبل هيج قلب الثمل. صوت صفير البلبل هيج قلب الثمل. الماء والزهر معا مع زهر لحز المقل. الماء والزهر معا مع زهر لحز المقل. وأنت يا سيدي وسيدي وموللي. فكم تيمني غزيل عقيت لي. قطفته من وجنة من لثم ورد الخجل. فقال لا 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 وقد غدا مهرولي. فقال لا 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 وقد غدا مهرولي. والخود مالت طربا من فعل هذا الرجل. فولولت وولولت ولي يا ويلي. فقلت لا تولولي وبين اللؤلؤ لي. فقلت لا تولولي وبين اللؤلؤ لي. قالت له حين كذا انهض وجد بالنقل. قالت له حين كذا انهض وجد بالنقل. وفتية سقونني قهوة كالعسلانة. شممتها بأنفي أزكى من القرنفل. في وسط بستان حلي الزهر والسرور لي. في وسط بستان حلي الزهر والسرور لي. والعود دندن دندن لي. والطبل طبطب طبطب لي. طبطب طبي طبطب طبطبي طبطب طبطبي طبطب طب لي. والسقف صقصق صقصق لي. والرقص قد طاب لي. شوى شوى وشاهش على ورق سفرج لي. وغرد القمري يصيح ملل في ملل. وغرد القمري يصيح ملل في ملل. ولو تراني راكبا على حمار أهزلي يمشي على ثلاثة كمشية العرنجل. والناس ترجم جملي في السوق بالقلقلل. والكل كع خلفي ومن حويللي. لكن مشيت هاربا من خشية العقنقل إلى لقاء ملك معظم مبجل. يأمر لي بخلعة حمراء كالدمدمل. أجر فيها ماشيا مبغددا للديل. أنا الأديب الألمع من حي أرض الموصل. نظمت قطعا زخرفا يعجز عنها الأدب لي. أقول في مطلعها صوت صفير البلبل. صوت صفير البلبل هيج قلب الثمل. الماء والزهر معا مع زهر المقل. وأنت يا سيدي لي وسيدي ومولى. فكم تيمني أزيل نقيت لي. قطفته من وجه من لثم مرد الخجل. فقال لا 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 وقد غدا مهرولي. والخود مالت طربا من فعل هذا الرجل. فولولت وولولت ولي يا ويللي. فقلت لا تولولي وبين اللؤلؤ لي. قالت له حين كذا انهض وجد بالنقل. وفتية سقونني قهوة كالعسل على لي. شممتها بأنفي أزكى من القرنفل. في وسط بستان حلي بالزهر والسرور لي. والعود دندن دندن لي. والطبل طبطب طبطب لي. طبطب طب طبطب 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 طب طبطب لي. والسقف صقصق صقصق لي. والرأس قد طاب لي. شوى شوى وشاهش على ورق سفرج لي. وغرد القمر يصيح مللا في ملل. ولو تراني راكبا على حمار أهزل يمشي على ثلاثة كمشية العرنجل. والناس ترجم جملي في السوق بالقلقلل. والكل كع خلفي ومن حويللي. لكن مشيت هاربا من خشية العقاقل إلى لقاء ملك معظم مبجل. يأمر لي بخلعة حمراء كالدمدمل. أجر فيها ماشيا مبغضدا للدول. أنا الأديب الألمع من حي أرض الموصل. نظمت قطعا سقرفت يعجز عنها الأدب لي. أقول في مطلعها صوت صفير البلبل. هيج قلبي الثمل. الماء والزهر معا مع زهر لحز المقل. وأنت يا سيدي وسيدي ومولدي. فكم تيمني وغزيل أوقيت لي. قطفته من وجنة من لثم وردي الخجل.